الكلبه دي يا جدعان من السوق، ايه رايكم؟ يا عم زي الفل يا عسل. اتجوز يعني بقول ولا لك يا حبيشه، شغلانه الخرده دي مش جايه معايا الصراحه، وعايز ارجع اشتغل شمال تاني. قصدك يا مجدي عايزنا نشتغل شمال والحكومه تدور علينا تاني؟ ما تستهدوا بالله يا جدعان، في ايه يا جدعان؟ صراحه يا جدعان مجدي معاه حق، وانا زهقت من الشغلانه دي. يا حبيشه يا اخويا، هي ضربه واحده وجبرت. اللي انتوا شايفينه. بقول لك يا زمر، عايز ايه يا؟ قاعد نلف على فلوس تلعب على كام؟ على 100 جنيه دي. العب يلا. مالك؟ تعمل ايه يا حبيبي؟ انا كسبت يا زمر، ايه اللي انت بتعمله ده؟ لسه ما عملتش رحوم. يا حبيشه زمر ضربني. ضربك؟ تعالى وريني هو فين. استنى يا حبيشه، انت عارف زمر ده اخو مين؟ اخو محمد الوحش. مين محمد الوحش؟ يلا يا حبيشه يلا. عملتوا ايه في المصلحه اللي فاتت دي؟ وديت يا معلم. ما تقلقش يا معلم كله تمام. بقول لك يا اخويا جربت اخو حبيشه. عادي فيها ايه؟ محمد قول اخويا طلع. على طول كده عامل لنا مشاكل. يا عم اعمل ايه بقى؟ يا باشا هو ده. هو ده الواد اللي ضربته. اجري يا محمد.